اللهم بارك، تلاقيت مع دراري اللي تيدخلوا حتى اللي جمعوا 20 مليون، اللي جمع 15 مليون، اللي جمع 10 المليون. المهم عفاك قرا حتى الاخر والله يحفظك. انا خويا بقى فيا الحال بزاف ملي شفت الفيديوهات ديالك التحفيزيه، لدرجة ان ذاك النهار كاع ما نعست، وشفت باللي بزاف ديال المتابعين ديالك بداو في عده مجالات مربحة وكيطرحوا عليكم اسئله، لدرجة ان بعض المجالات عمرني سمعت بها ولا عندي شي فكرة عليها. خويا حتى انا بغيت نخدم، حتى انا بغيت نتقاتل في شي domaine. السؤال الاول، عفاك عطيني شي طريقه سهلة مهله، عطيني شي مجال ساهل نتقاتل فيه ما كيحتاجش راس المال ونضرب فيه الفلوس، حيت قلتي بلي الانسان خاصو يشد واحد الطريق ويكملها حتى الاخر. كان تقدر تبدا في واحد القضيه، sais pas، الا كان اخويا عندك مع الا كان عندك مع ال graphique وال graphisme، تقدر اخويا تبدا في ال Kindle. خدم في ال Kindle، تقدر انك تصاوب les covers les books وتقدر انك تربح من قلب على واحد ال domaine ديال تصاوب les book covers، تصاوب ال book covers، يعني عطينا شي كتاب انت تصاوب les cover book. les cover book هو انك تتصاوب هذه الواجهة هذه وكتبيعها، كتولي كتخدم مع الكتاب. هذا domaine اللي هو domaine ساهل وتقدر تخدم فيه. قلب على هذا ال domaine هذا، سميتو ال cover books، ال KDP، قلب عليه، تقدر تبدا به بلا راس المال. تصاوب ال covers بحال هكا، بحال هاد ال cover هادي تعرف تصاوبها، تقدر تصاوب بحال هادشي بحال هكا، تقدر تصاوب بحال هادشي. c'est un domaine اللي ما كتحتاجش فيه راس المال bien sûr، وتقدر انك تخدم فيه وتخدم فيه مزيان. اللهم بارك، تلاقيت مع دراري اللي تيدخلوا حتى اللي جمعوا 20 مليون، اللي جمع 15 مليون، اللي جمع 10 المليون. so c'est un domaine اللي تقدر انك تبدا فيه وتخدم فيه الا بغيتي تجمع راس المال. كاين دوك les domaines اللي فيهم الفريع الراس وفهمتي، كاين des domaines تا بحال مثلا ال digital product تقدر تخدم به. عجبني واحد الدري تا هو دار digital product في المغرب بواحد الطريقة اللي هي قانونيه، تا هو عجبني. تقدر تخدم على، حيت ديما حنا تنقولوا think out of the box، وكاين واحد الدري راه خدم في digital product مع المغاربة وخدم ليه مزيان، ولكن digital product قانوني الله يرضى عليك، ماشي داك جقر هذيك، ماشي داك الشيء علاش كندوي. so المهم ديما المهم هادو نتمنى انه يكونوا طرق سميتو. سؤال ثاني، شفت باللي كتنصح كلشي يمشي local ads في واحد الفيديو ديالك. ملي قلبت عليه عرفت باللي خاصك ضروري يكون عندك قناة في يوتيوب، داكشي علاش قررت ندير قناة ديال تعليم اللغه. local ads عمرني ال Google Ads، Google Ads local. واحد الفيديو ديالك ملي قلبت عليه عرفت باللي خاصك ضروري يكون عندك قناة في يوتيوب، داكشي علاش قررت ندير قناة ديال تعلم اللغة باش نحط فيهم. ماشي بالضروري Google AdSense، ماشي بالضروري انك اخويا دير قناه، تقدر دير موقع، تقدر تخدم بال arbitrage، كاين بزاف ديال الطرق اخاي. يمكن غير خصك تفهم واحد القضية خوتي، واللي نبغي نفهموا كاع المغاربة اللي كيشوفوا هذا ال live، راه كاينين ناس كيهزوا لقطات ديال الفيديوهات ديالي وكيحطوهم في يوتيوب، يعني تهز اما من انستغرام اما من فيسبوك اما من يوتيوب هذا، فهمتي؟ so تنكونوا كنهضر، انا كنهضر على شي حاجه، فهمتي؟ شوف دابا علاش كنت نهضر وتجبد هذا تيهز باق باق تيحط، يعني غير باش ماشي واحد يسمع دابا بحال شي واحد يسمع هذا يقول كيفاش ندير يوتيوب. لا لا، ماشي غير هذا الشيء. طلع فاش تقدر تخدم ب Google AdSense، ال micro niche راه Google AdSense، micro-blog راه Google AdSense، يعني كاين بزاف ديال الحويجات اللي تقدر تخدم، ماشي بالضرورة دير قناه. وماشي غير هو باش نكون معاك واضح مع كاع الناس اللي كيبغيو يديروا ال chaîne في يوتيوب. خويا ال chaîne في يوتيوب في المغرب راه ما خدامش فيها هادشي التعليمي، هادشي اللي كندير انا بعدا راه ما خدامش، وتعلم شي حاجة للمغاربة راه ما خداماش، ودير شي قناة ثقافية راه ما خداماش. اللهم كاينين شي قنوات ولكن ما يمكنش تحسبهم على l'audience ديال المغرب، يعني هما تيدخل لهم المشارق، صعيب انك تخدم بهادشي، فهمتيني؟ اللي خدام هو ال vlogs، هو انك تطلقها على بنادم، كيما واحد ال YouTuber كيعجبني، كان سمعتو في التليفون كيقول للدري بغى يدير من عنده اشهار، وقال ليه انا fan ديالك وما كرهتش توريني اش كدير. قال ليه ساهله اخويا، طلقها على بنادم، easy، انت تطلقها على بنادم، حيت vraiment نصيحة ممكن تخاد بها، تطلقها على بنادم راه كيجيب داكشي les vues. هادشي اللي كاين، واخا انا ضد هادشي وما تنحملش هادشي وما تنحترمش اللي كيدير هادشي، mais انت باغي فلوس، فهمتي؟ so هادشي اللي كاين.